سلام متعني هبلي كوراتن فتواتن تقاتلتي مدب سابوين تايمس ازي كالاي چانال نايو ابني لما انت مدلونا ابي كتما مقاله حدش سبر زينة تسمع له اذا حدش سبر زينة دما حيلتات سراوي تقراي بفلاي دما نبر حابالات فولي حيل تقراي سفحنا يتقوموا من قصاص انداك يركبوا اتم عبالنتاي يمثل انت خبر اللو الزبل كابت خباب بمخان زرزر حبريتانا بخم كنبلينا لايك كومنت شير سبسكرايب داغوركم نابزا حداش چانالنا تسنبرون دابلكم اتم عباله نابخم كبليم كوراتن فتواتن تخاتلتنا عبز حزوان كتما مقاله دارقا بخول أنفت ناب كتما مقاله كأتو زق المنقدي تعزيكم زركبيو اندا تقلص زركب ازوم نبرات عبالات فولي حيلي عبز حزقا عبال سراوي تقري خوينم اندا قلقلو زركبو من أسي تقري وزف محيوم كقبلو مزي مخالم تتحيزيو اتناي تقوم من قصقاس زكايدو زلو عبز ناي تقوم من قصقاس ارمي اسران كلتن زركبو بركز زوال سراوي تساتفو كم زلو اشتقلصم بخول أنفت كاب كتما مقاله مأتون موصن بفلاي معصاو صعبو خبرنا بالنسبة من قصص كبيد مقلولا كم زفتريو زي تتقسم ازم معفالة كيدو خيدو نابكالي معفالة ويخا نابكالي تساقم كي يساقاقر دما عدلاي تنقاق زرليو بفلاي دما تقراي كم زفلت بخول أنفت بسألة زي تخبابات مسمخانات تحيزو سألة زبلة سولو قداي كي يخون عدلاي تنقاق خمزة اللون دات تقلسا يركب برقص اتم عبالة سراوي تقراي زلعلو زلو حتو اونتاون قب حتو على قوان تخونا تقراي زلتو تساقم اف قمت كاتو كم زلو وستعوصو اكالات كم زلو خوينو بيتقرانيو دما منقص تقراي ناقنزب عقمي كم زلو يخون مبار ازي ناقنزب عقم حيزو نزوم نبارات عبالات فولي حيل تقراي ملاش انتهبو تمساسا لحتو حبز تفلالي اكالات كل عاليديو زبل سقات كم زلو ونزي تعوصو اكالات بوزحاتين بفلاي ممهران تقراي حاويسو بحافشام مولو منقص تسرحتينيات تقراي وزف محيو كي تخفل مسمسنحو اف قمت انت اتو نبرات عبالات فولي حيل تقراي زلعلو زلو حتى ملاش انت رخيبو سرحتينيا منقصون تمساسا لحتو كالعل كم زخلن نخلت يوم نايم ملاس عقب دما بوغن منقص تقراي كم زيله بوزحات اندا تقصو يركو از تدرارب زخونه صقم كم زلو خوينو كن عبالات سراوي تقراي جمر وصف حين يتقومو منقص صور زسدلو بايتا كيفتر كن بوغن منقص تقراي بالحيز تمرقو ملاش وحبو كم زقبا صوع اكلات سفحتيوم عبه تفلاليو كبابتات كتما مقاله عاوز حزوان بستدراجو ملكوع سفيحنا يتقومو من قصاص اندا تخايده يركبو اسكي وسن مسلتاتنا باخم كبلمو كملساكم عادي قلت ملوخي عادي حنت تسلمي كم تزرعمو عبالات سراويت مكلخال تقرأ أزيو سلطون بزخونة
ዲሞክራሲያዊ ብዝኾነ መንገዲዮም ሕቶኦም እንዳልዕሉ ዝርከቡ እዚ ሕቶ ዝግን ኣዳይ ምላሽ እንተዘይ ተረኺቡ ኢድ ኣታውነት ጸላኢ ክወልድ ከም ዝኽእል ዝተቆሱ ኣካላት ብዙሓት እዮም ምዞም ኣባላት ሰራዊት ምክልኻል ትግራይ ተጸምቢሮም ዕላማ ጸላኢ ከሳኽዑ ዝኽእሉ ሓይልታት እውን ክህልው ስለ ዝኽእሉ ኣድላይ ጥንቃቐ ከም ዘድልውን እንዳተቐሰ ይርከብ እዚ ዝግበር ዘሎ ምንቅስቓስ እውን ብወገን ትግራይ ንጽባሕ ዘይበሃል ገዛዓዮ ምዃኑ ተረዲእኻ ቁልጡፍ ምላሽ መሓብ ድማ ኣገዳስ ምዃኑ እውን እንዳተቐሰ ይርከብ ኩራትን ፍትዋትን ተኸታተልትና ሰራዊት ትግራይ ብፍላይ ነበራት ኣባላት ፍሉይ ሓይሊ ትግራይ ዝጀመርዎ ናይ ተቃውሞ ምንቅስቓስን ሕቱን በየናይ መንገዲ ትምልከትዎ ኣብ ኮሜንት ኣካፍሉና ነዚ ጉዳይ እንዳተኸታተልና ናባኹም መባልና ክንቀጽል ኢና ኣብቲ ዓባይ ካልኦት ቻናልና እውን ተመሳሳሊ ዜናታት እንዳተኸታተልና ናባኹም ስለነብል ቻናላትና ሰብስክራይብ ብምግባር ክትከታተሉና ዕድም ሓቢርኩምና ስለ ጸንሕኩም ካብ ልብና መስገን